اهلا بيكم في حلقه جديده على قناه لايفز اوف دوجز. بحييكم وبحيي كل مشتركين القناه. النهارده حلقتنا هنتكلم فيها ازاي تبدا تدريب كلبك بشكل صحيح. طبعا كلنا لما بنجيب الكلب البيت عندنا، في ناس بتبقى عايزه انها تدرب الكلب من اول يوم، في ناس بتبقى عايزه تدرب الكلب اليوم الثاني. لكن في اساسيات لازم ان انت تعرفها قبل ما تبدا في تدريب الكلب بتاعك. الاساسيات دي هي اللي هنتكلم عنها في حلقه النهارده. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. ايه هي بقى الاساسيات دي؟ الاساسيات دي هي ان انت اول ما بتجيب الكلب عندك البيت، جيرمان بقى، روت وايلر، اي نوع ايا كان، والمفروض ان انت هتبدا في تدريبه بنفسك. اول مرحله هتبدا بيها ان انت هتسيب الكلب في البيت ما يقرب من اسبوع او اسبوع بالكامل، ان الكلب يتعرف على البيت وعلى كل التفاصيل اللي عندك وكل حاجه، بحيث ان الكلب لو عنده خوف او رهبه من المكان بيبدا ان هو تقل الموضوع ده بالنسبه له بشكل كبير جدا وبشكل واضح، ويبدا ان هو ياخد عليك وعلى البيت وعلى كل حاجه حواليه. لكن لو بدأت معاه من الأول هتلاقي إن الكلب مضطرب نفسيا وعنده حالة من القلق، لأنه طبعا بيكون اتغير المكان بتاعه اللي كان فيه الأولاني لمكان جديد. فيبقى من هنا لازم تدي للكلب فرصة إن هو يتعرف على المكان الجديد. دي أول نقطة لازم تخلي بالك منها. الخطوة التانية هتختار اسم للكلب بعناية ودقة علشان ما تغيروش بعد كده، لأن تغيير الاسم للكلب هيشتت أفكاره وهيخليه إن هو ما يبقاش مركز معاك في التدريبات. يبقى من هنا هتبدأ في الأسبوع الأولاني إن أنت تختار اسم للكلب يكون مناسب، وبعد كده هتبدأ ساعة لما تيجي تحط الطعام للكلب بتاعك هتبدأ تقول اسم الكلب قبل ما تحط الطعام. ده طبعا في البداية، لكن مش هتخصص له وقت معين للتدريب بتاعه على الاسم. تالت حاجة تحديد ميعاد ثابت للطعام، ودي من الحاجات المهمة جدا واللي بتحافظ على معدة الكلب وكمان بتسهل عليك في موضوع التدريبات. ليه موضوع التدريبات مهم ومرتبط بمواعيد ثابتة للطعام؟ لأن انت لما بتأكل الكلب طول اليوم عشوائي، الكلب بيكون طبعا شبعان. وقت لما بتيجي تبدأ معاه تدريب او ان انت هتعلمه امر جديد، بتلاقي الكلب تركيزه قليل معاك، لانه هو خلاص مش جعان ومش محتاج ان انت تديله مكافأة علشان ان هو ينفذ حاجة. لكن لو في ميعاد ثابت والكلب عارف ان هو هياكل في الميعاد ده، لما هتيجي له اي حاجة دخيلة في النص، يعني مثلا لو انت محدد له بالليل ان هو هتحط له الاكل، لو جيت قبل على المغرب مثلا كده وبدأت ان انت تدرب الكلب، هتلاقيه عنده احساس بالجوع جامد جدا، وفي نفس الوقت كمان تركيزه شديد قوي على المكافأة اللي هو هيبدأ ياخدها، فهتلاقي التدريب معاك بيكون اسهل. الخطوة الرابعة واللي فيها بتبدأ ان انت تعود الكلب عليك، وفي نفس الوقت كمان بتخليه يعرف ان الشخص ده شخص كويس جدا بالنسبة له، وغير كده ده بيلعبه وبيفرح بيه وكمان بيسليه. فطبعا تخلي الكلب يتعلق بيك في الفترة الأولانية، ودي بتبدأ من اليوم الرابع من وجود الكلب عندك في البيت، وهتجيب ألعاب وتبدأ ان انت تلاعب بيها الكلب على الأقل نص ساعة في اليوم. في الحالة دي هتلاقي الكلب بدأ ان هو يتعود على شخصك الكريم، وبدأ ان هو يحبك بالتدريج، وهتلاقي الكلب فيه عنده حتة القبول ان هو يجري وراك لما بتيجي تروح في اي مكان. ودي من الحاجات المهمة جدا اللي هتساعدك برضو في التدريب. خامس حاجة ودي من الحاجات المهمة جدا في التدريب، انك تحدد ميعاد لتدريب الكلب بتاعك، ويكون في وقت ما يكونش فيه الجو حر، يكون الجو تراوة، لان الحاجة دي بتخلي الكلب يكون نشاطه معاك كويس جدا وعالي. وفي نفس الوقت كمان يكون مدة التدريب بتاعتك ما تزيدش عن تلت ساعة، من ربع ساعة لتلت ساعة. في الوقت ده هيبدأ الكلب ان هو يتعود على الساعة اللي انت بتبدأ تدربه فيها، وغير كده كمان بيكون هو مستعد قبل ما انت تيجي للتدريب. الخطوة السادسة دي هي هتكون النهاية، وهتبدأ ان انت فيها تدرب الكلب بالفعل، ودي هتبقى اول تدريب للكلب، وهيكون تدريب الكلب على اسمه هو اول تدريب. لكن هيكون الكلب في الوقت ده جاهز للتدريب بعد الخطوات الخمسة اللي احنا اتكلمنا عنهم في الشوية اللي فاتوا، فهتلاقي الكلب معاك جاهز ان هو يتدرب بشكل سليم. وده هيكون اول تدريب. وعلشان تعلم الكلب ازاي يعرف اسمه بالشكل الصحيح، هتلاقي في شريط هيظهر لك فوق دلوقتي، شوف الفيديو ده وتابع التدريب كان ازاي، وان شاء الله تستفيد منه. وبكده نكون وصلنا لنهايه حلقتنا النهارده. يا رب نكون استفدنا بالحلقه دي. ما تنسوش اللايك والشير وتفعيل الجرس عشان يوصل لك كل جديد، واشوفك ان شاء الله على خير في الحلقه القادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.